الأخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا تسمحون لي بداية قبل القصيدة أن أقرأ لكم القصة. هاي قبل على لسان والدي بال72، قبل بيوتنا ولحد الآن بيوت قصب وطين. فهناك عائلة زوجوا ابنهم، صار عنده ولد، الولد عمره 7 أشهر، فصار سوء تفاهم بينه وبين أهله، فعزل عن أهله، فحط بمنطقة بس هو بالمنطقة، فصار فرح بالسلف مال أهله، راح لأهله. اللي زوجته قال له خلينا ناخذ ويانا الطفل، قالت له لا خليه نايم بالقماط، ترمون والكلب يحرسه بالبيت ما حد عليه، والكلب موجود بالبيت يحرسه. فراح للفرح، عادة قبل أهلنا من يوصلون للفرح يشيلون وياهم سلاح. من رجع للبيت فتح الباب، تلقاه كرمون الكلب ينبح وحلقه كله دم، قال لك هذا كله ابني. سحب المسدس قتل الكلب، قبض على ابنه، لقى ابنه كل شيء ما بيه، نايم بالكاروك، لكن ذيب ميت بصف الكاروك. ليش استعجلت؟ تدرين ما خون. ليش استعجلت؟ تدرين ما خون. انا بدم وفيت الوصية، مديت على ابنك وانا مديت روحي وما خفت مني المنية. قلتنا الطفل قلت له النحر هذا تصير اليوم موتتنا قوية. ليش استعجلت؟ تدريني ما خون، وانا بدم وفيت الوصية، مديت على ابنك وانا مديت روحي وما خفت مني النية. قلتنا الطفل قلت له النحر هذا تصير اليوم موتتنا سوية، مو عركة زلم وتفكنا خيرين، عركة صم ملح غزرت بيه، مو عركة زلم وتفكنا خيرين، صم ملح غزرت بيه، بي من شلبت خر القصب طين، رتفتك ولا فك نديه، بي من شلبت خر القصب طين، رتفتك ولا فك نديه. اخونك وانا ماكل منك كفار، اخاف من الله لا يغضب علي. اخونك وانا ماكل منك كفار، اخاف من الله لا يغضب علي. واخيرا من طحت بس صار جواي كلب بالكهف صفق الي. بس ماي بلا زعم بطل ماي. أنا بخدمتكم طلب من الأخوة، ولكن أنا محضر قصيدة اليتيمة مال اليتيم. عندما كثر الأيتام في العراق، فهناك طفل يخاطب والده وهو يقول: ليش شفك عاف شف وصافح جفوف التراب؟ الناس كان بيها صبح يوم العذاب، تنطروا وتنزل دمعته ونزلتها وبردت يوم الحساب. يما ما العب بعد وقت العصر ويا الجهال، وقوة جبروني امس العب وياهم، ومن لعبنا صار دنيا غروب ردنا نكف لها ان فلان قال ذاك ابوي من الشغل تعبان جاي وخلى حضنه، ومن حضنه الهم يبيد، وخلى قبل شف ابوي ما رفع ايده على امي، ايده خشنه من التعب وقت الشغل يلوي الحديد. الثاني هم ويا ركض يتلقى ابوه، قال ابوي الخير من شفه يبدي، انا ابوي ما رفع شفه على خدي، يسطر الماي على خده اعلى البلم لمن يصيد، نعم بخدود النهر يغرز المدي، وانا ثالثهم اجيت ابواها سركض ابواها سركض، كان نسيت انا يتيم، وقلت خل تلقى ابوي ويا فرحتي بطول دربونة هل انمدت شبكتي، او كان نسيت انا يتيم او يا فرحت بطول دربونة هل انمدت شبكتي، ومن حضلته اي ابوي اي ابوي، وباوعت طلعت حصرتي ويا فشلتي، نعم مستحى قصة دمعتي. يما هذا العيد جاني وخلى روحا للمراجيح الحدايق، يما روح يما روح وهو ياهو اللي يمنعك، رحت للمرجوحة صفنة وما تتحرك، قالت وين ابوك وين ابوك؟ يا طفل يراد لك شفل يدف. والسلام عليكم.